واش شوه لي بنتي اخويا انا صافي غوت بالزاد تحت منها باش تشعل فيها مرة تبدا تحرك، وانا كنغوت بالعداوة. عباد الله دوار. شحال في عمرها شريفه؟ 17. شريفه، شنو السبب ديال هذا الشيء هذا؟ علاش؟ شنو السبب؟ الفيلم كتخرج الفيلم. واش ديما عنده معاهم هاد المشاكل هادي؟ لا، اول مرة فاش قالوا له تتهضر مع الولاد شدها دخلها حرق. انا عاودوا لي. ولكن شكون اللي قالوا لك تهضر مع الولاد؟ راه خص الجدرميه يمشيو عنده يجيبوه. اه، خاصو يتربى. عارفين انتم؟ خاصو يتربى. عارفين هذا اللي قال له هذا الشيء؟ الجيران ديالكم؟ اي، حدانا، ما بعيدش منا. سوق كورده. المهم كتسمعوها هي الام. راه عذبها، واخا تبرا واخا تبرا غيبقى الوجه ديالها. كنطلب من الله ويعاونوني ويعالج بنتي، وكنطلب من سيدنا ويعاونني ويعاونني في هذه الحالة وفي الوضعية، واخوتي وعتقوني وانا مزاوقه بكم، وانا خلاني حبيت لك مرة وانا وخلاني حبيانه عريانه. شوفوا الحالة للقلوب الرحيمه، اللي بغى يقدم المساعدة لهاد الانسانة هذه اللي صراحة في حاله يرثى لها. لا شريفه، شوف، غادي يكون الخير حتى في قنيطره ان شاء الله، غادي يكون الخير، كوني هانيه، كاين الناس اللي غادي يوقفوا معاك في قنيطره. ولا تليفون لا باش نهضر لا حتى حاجة. راه خدينا التليفون ديال داك السيد. شوفي، راه غادي نهضروا مع الاخ ديالك، راه غادي يمشي ما معاك. غاديش معايا. شكون اللي غادي يمشي معاه؟ خذ النمرة ديالو. باش ما يمشيش معاه واحد. طلبوا من الله العلي القدير المحسنين اللي تتواجدوا في مدينة القنيطره يلتحقوا بمستشفى الادريسي طبيب الغابة باش يقدموا المساعدة لهم، وشكرا. انتم كتشوفوا الام ديالها هي كتطلع وقالت لك انا راه ما عندي لا حنين لا رحيم. راه غادي يمشيو لطبيب الغابه، غادي يبقاو غير ملوحين، ما كاين حتى شي واحد اللي غادي يوقف معاهم. يمشي معاهم. نطلبوا الله شي واحد يوقف معاهم تما. كنوجهوا الرسالة لجميع المحسنين والناس اللي كيهمهم الامر انهم يتواصلوا مع هذه الام لانقاذ هذه الفتاة هذه. كما كتعرفوا راه سيدي سليمان ما عندنا لا مستشفى، ما عندنا حتى شي حاجه، اي واحد جا كنصيفطوه لقنيطره. حنا كنمشيو نموتوا في قنيطره، ما عندنا حتى حاجه. وهاد السيدة هي غادا لقنيطره، علم الله شنو غادي، واش غيستقبلوها ولا ما يستقبلوهاش. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. المهم انتم كتشوفوا ما قديناش اننا ما نزيدو قديناش نقدموا نزيدو السيدة نصوروا أكثر. حيت واحد لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما كان عندنا لا في غادي نحاولوا نسدوا الباب الاخوان. ديالنا. شكرا لكل من ساهم من قريب ومن بعيد. اخوان، كل شيء partager، كل شيء دير like باش نوصلوا. اعطيني النمرة 06 وحاجه اللي 06 41 55 00 34. طريق السلامة اخويا، الله يرحم لك الوالدين اخويا. واحد كينوجهوا هذه الرسالة لاي واحد.